هاوية العنصر الصافي والما ديالو يجري، ما نديكشي العايلة واخا نبقى عزري، ما نديكشي العايلة واخا نبقى عزري. يا العنصر الصافي والما ديالو يجري، ما نديكشي ما نعبكشي يا العايلة واخا نبقى عزري، ما نعبكشي يا العايلة واخا نبقى عزري. السلام عليكم العزاز الغاليين، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين صحيحه لاباس كلشي مزيان. كنتمنى من الله تكونوا في احسن الظروف، تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير يا ربي يا الحبيب. نتوما وليداتكم واللي عزيز عليكم. كنقول لكم خوتي خواتاتي شكرا لكم بزاف بزاف، كتخلوا لي commentaires بزاف بزاف واللايكات بزاف بزاف، الله يكبر بكم. كنرحب بالناس القدام والناس الجداد اللي انضموا للقناة ديالي. كنقول لخوتنا الجزائريين خاوه خاوه بدون عداوة، وكنشكر العائلة ديالي الصغيرة والكبيرة. والمهم غنشارك معكم هذا الفيديو هذا، غنشارك معكم التقضيه اللي جبت من البلاد، حيت ما يمكنش انا نمشي للبلاد وما نجيب حتى حاجة. اول حاجة كنجيب الدفله باش كان نبخر راسي وكنحيد البلالاق ديال عباد الله. المهم تنضحك معاكم. هذا الدفله هذه جبتها باش نزرعها ان شاء الله يا ربي. غنشوف تاع الله، حيت سولت واحد مول الطاكسي قال لي كيعيشوا هكا بلا جدوره، غادي نغرسهم ان شاء الله يا ربي. هاد الدفله جبتها معايا حيت زوينة، وجبت معايا هاد الوغيضات، هادو الوغيضات موغضين جبتهم معايا من الرباط. تحياتي للناس ديال الرباط. واحد المحل دخلت ليلو ولقيتهم هكا هاد الوريدات وعجبوني الصراحة الله، بالخصوص هاد الجوج صراحة الله حمقوني. وقلت ضروري نشريهم ونجيبهم نزين بهم الكوزينة ديالي. ميل هيدا شوية نزين بهم الكوزينة ديالي. قولوا لي كي جاوكم الوريدات ديالي، هادو ما غاليين شي 5 دراهم من الوحدة. صراحة الله كنحطهم في الكوزينة يجوني يا سلام يا سلام. واحسن حاجة واهم حاجة وبقى فيا الحل ما كملتش على هادو ديولي، هي تاكرا. تاكرا كنشكر الاخت ديالي الحبيبة ديالي، الله يجيب لها الشفاء يا ربي يا الحبيب، الله يشافيها ويعافيها. انا ما شريتش ومني شافتني بقى فيا الحل عطاتني التاكرا هذه، كانت عندها في البيت السطح ما بقى ما استعملتهاش. قالت لي اختي هاك هي ديها، تستاهل وتستحق. هانتوما التاكرا ديالي ان شاء الله يا ربي. انا نحكها التليفون تعمر لي عاوتاني. كما قلت لكم غنحكها بالبصله وزيت العود ونعملها في الفران باش تطنطن شوية، وعاد ديك الساعات نبقى نطيب فيه. تاكرا هذه عزيزه، انا عزيز عليا الحوايج ديال الطين الصراحة. كنت بغيت نشري ديك القدرة ديال الماء، كنت بغيت هذا بزاف. كنشكر بنت عمتي الحبيبة ديالي الله يخليها لي يا ربي يا الحبيب ويطول ربي في العمر. عمتي مشات نورزازات وجابت لي الباروك ديال ورزازات، جابت لي هاد الماء ورد. ها نتوما الريحة ديالو يا سلام. انا كنعملو في وجهي، نرش عليكم حتى نتوما. الله يخلي حياتكم الحياة ديالنا كلها ورد ان شاء الله يا ربي، وزهور والريحه الطيبة. جابت لي الورد هكا وراقي، جابتو لي حتى هوايا الصراحة الله الريحة ديالو كتحمق. ها نتوما يا سلام. هادو كيجي ديال هادو الورد هذا بلدي حقيقي، يعني العائلة ذات الزوج ديالها تحياتي ليهم، هما اللي كيجمعوه وكيهاديو. احسن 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 حاجة. وعنضرب واحد الطنقيشه حتى لهنايا ان شاء الله يا ربي. هي اللي جابت لي هاد الحنة. هاد الحنة اش غنقول لكم، احسن حنة هي ديال الورزازات وديال اللي كتجي من الرشيديه. هذه الحنة احسن حنة الصراحة الله. انا كنت جبتها لي واحد السيدة هنايا وكنت شريتها عليها قبل كورونا شي 5 سنين ولا 6 سنين. مني ديت هذاك النهار هي اللي ضربت بها التخطيبه تاني يدي في يدي في الجبل، بقات كتلصق الحنة ديالها. وكنت وصيتها قلت لها بنت عمتي جيب لي الحنة، وقلت لها غنصيفط لها الفلوس، قالت لي والله ما نتخلص فيها. وجبت لي الزعفران الحور 2 ديال القبيصات. كنقول لها شكرا ليها بزاف بزاف، الله يكبر بيها والله يخليها لي والله يخلي لي العائلة ديالي كاملة. ندوز معاكم الزعفران. انا شوف عقولوا راه الزعفران كاين هنايا، اي عندكم الحق، كاين العطريه، كاين الزعفران، كاين كلشي، ولكن انا ديال هنا اللي كينعمني هو اليبزار. من غير اليبزار ما كيبرد ليش القلب. شريت كيلو ديال التحميره، ما كاينش بحال التحميره ديال دشراوه الحاج ديالنا، تحياتي ليلو ولوليداتو، دائما كنشري من عليه التحميره الحقيقية كما كتشوفوها نتومايا. الله الريحة ديالها كتعطعط، كنعمل غير شوية في الدواز كيبان. هذا ابني مسكين مشى عند عمتو وعطاتو التصويره ديال جدو وعمو. الحلبة، جبت الحلبة معايا الوالدة ديالي والجبل. عيات فيا ديال بزاف ديك النهار، صيفطات ليا مرات خايا كيلو، ودابا ديت لها عملت لها الخطر ديالها، قلت لها بركة عليا. شريت هذا الطابليه هذه، شريتها حتى هي عجبتني، هانتومايا بهاد الوغيدات حتى هي حمقتني هاد الطابليه. المهم البركة البلاد وصافي، ماشي ما هنا كلشي كاين، ولكن ضروري كيعجبنا ديك الحويجات ديال البلاد. شنو هنايا؟ طحينة الزرع راه كاين في الميكا، وعاد صريتو في هذه. لقيتو كان عند اختي، قلت لها ضروري عندي لك هاد شوية، راه ما ماشي بزاف، شي كيلو وقيله هو اللي كاين. ديتو ليا هنايا. شريت سكنجبير نص كيلو، جبت التحمير الزعفران جبت كيلو، السكنجبير باقي لي هنايا جبت نص كيلو. شنو جبت اخر؟ التحميره، يكذب عليكم الكذاب، التحميره ديال دشراوه ديال الحاج احسن تحميره الصراحة. هذا الراجل كيعجبني نتقدم من عنده، الحويجات ديالو زوينين الصراحة. الله التحميره عندك الزعفران، الحاجة qualité، كتجيب كتاكل عينك مغمضين، كتعمل غير معلقه وكتبان في الماكلة، ماشي كنشريها من هنايا معلقه كبيرة ونص، والله يلا كتصفر له، كتحمر له الوجه ديالو شوية. شنو باقي اخر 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 اخر؟ هنايا لالا جبت الهريسه ديال دشراوه باش اللي كلا دغمه ما يزيد يجمع الاخر. حتى هي جبت نص كيلو. جبت الثومه، جبت هذا الجوج ماشي بزاف ولكن ربعه. المهم انا نقضي بها ان شاء الله مني نرجع ديك الساعات، حيت مع اختي كانت مريضه وهذه هي اللي كانت كتجمع لي والاخ ديالي. دابا كاين مبرزطن مع اختي ما سميتو هو تندشراوه. هزيت هذا الربيعات هكايا، وما هو كيجيبها لي الحاج الجار ديالنا، هو اللي كيجيبها لي، وكان كيجيبها ديال البلاد، بلديه يعني حقيقية 100%، والله العظيم. تحلت ليا هذه. شنو اخر؟ شريت ربعه ديال النافع وربعه ديال حبات حلاوة. هانتوما يا ربعه. انا ضروري هذا مدمن على هادشي في الخبز، ولكن ديال البلاد ديك البلدي ريحته كتشقشق. هادو ديك اللعيبات اللي كيصاوبوا بهم العصير، هادو ديك اللعيبات ديال العصير تنشارك معكم ان شاء الله يا ربي. جبت نص كيلو ديال الجزار، حيت انا عي مشيت كنوقف معاه هو كيقول لي وانا كنقول له غير حط في الميكان. جبت نص كيلو ديال الجزار ونص كيلو ديال الكمون البلدي، حيت الكمون باقي لي. كنت ديك الخطرة جبت كيلو ونص، وعاوتاني كان باقي لي هنايا، يعني ما استعملتوش بزاف. عاد شنو هنا؟ شي حوايج ماشي ديالي، نوريكم على الحوايج ديالي. شريت هنايا العطريه ديال الجداد والعطريه ديال الحوت، حيت انا ما كنكثرش منها، ما كنستعملهاش بزاف، ولكن قلت ضروري نجيب. المهم الباروك هو مسكين الحاجة اللي كانت هذه، قال لي والعطريه ديال الحوت والجداد ما عنديهمش، قلت له عندي اللحم بقالي. وجبت هنايا العقدة ديال العصير، العقدة ديال العصير حتى هي شريتها، جبتها معايا الصراحة اول مرة باش نجربها، واحسن حاجة واللي جباله حقيقيا نضراتي، لا نضرت المهدي. الجبال الحقيقيين وحرين على حقهم وطريقهم. تنشكر الراجل دخلتي من اعماق قلبي. صاحبت جوج ليلي وجوج صاحبتي، مع كنت ندوز على صاحبتي اسبانيا ولكن ما قدرتش، ديال راهم باقيين تمايا. قالت لي اختي تنبرا وغنمشي نصيفطهم لها في الكار ان شاء الله يا ربي. ها نتوما هراو لي زين الجبل جواب الغيطه والطبل، هراو لي زين الجبل. هيدا وكتنفط الزرع وكتغني. اولا بردق الا كانوا مشردين، بردق هما الفول اللي كنعدلوا بهم ديك بردق الرقيق. هما كاين اللي كيقول الله يجعل ربي يشافي ليا خالتي ويطول ليها ربي في العمر يا ربي الحبيب، ويخلي لها وليداتها والراجل خالتي تا هو الله يطول عمره والله يخليه لينا مسكين. والله العظيم الا عزيز علينا بزاف، وعزيز عليا ملي كنت كنطلق كان واقف معايا مسكين، لا هو ولا خالتي ولا بنته والله العظيم. المهم صغب ليا مسكين هاد الشطابه حتى نهار اللي كنت نهار الجمعة عاد جبتها لي خالتي وجات سلمت عليا. الجمعة لا ماشي الجمعة يا ربي، كانوا طالعين جبنا العرس وجبتها لي. وما قيله جات الخميس، نهار الخميس جات سلمت عليا مسكينه وجابتها لي. قالت لي الراجل خالتك صاغب لك الشطابه، تنقول له شكرا بزاف بزاف. هذه راه ما غاديش نشطب بها، هذه غنخليها غير ديكور هكا حيت الراجل خالتي هداها لي والله العظيم. ايوا صافي الحبيب ديالي، هادو هما الحويجات اللي جبت. الصراحة الله كلشي فرحت به، ولكن هادو والطاجين ديك التكره احسن حاجة فرحت بهم. والفيديو اخر ان شاء الله يا ربي غادي نخلي لكم الحويجات اللي شريت ليا وللمهدي. صراحة الله المهدي لبس واحد اللبيسه والمحفظه حتى هيايا. انا كل شيء المشتريات الحوايج كل شيء لا ديالي ولا المهدي ولا اللي جبت سميتو ان ولادي cadeau كاملين شريتهم من الرباط. انا في القصر ما كانش عندي الوقت، حيت النهار اللي فتحت اختي ما خرجناش مرة ولا غد ليه. مشيت نسوق الحاد من باب الحاد وتسخرت كلشي من تمايا. صراحة الله عندهم الحويجات زوينين ونقيقيين، الحوايج فنين. دابا نشاركهم معاكم. وهادو صافي هذا الشيء اللي جبت معايا. المهم الا صورت الاخراني الفيديو غيكون طويل. هذه الزريعه ديال روطه كنت طلعت نسطح دخاي ولقيتها عنده وجمعتها هنا في الميكا. روطه كاين اللي احنا كنقولوا لها روطه، كاين اللي كيقول لها الفيجل. ايوا صافي هذا الشيء اللي كاين العزاز الغاليين. يا احلى واغلى متتبعين في العالم، والله العظيم الى كنبغيكم وكنحماق عليكم. صافي هذا الشيء اللي كاين. ها انتم هي وتويقره ديالي ان شاء الله يا ربي نطيب فيها الحوت، نطيب فيها الطاجين ديال الكفتة. المهم كلشي تلقى فيها ان شاء الله، وبصحتي وراحتي. واللي شرا شي حاجة حتى هو بالصحة والراحة. وكنتمنى من الله ال partage وال like مع الاهل والحباب والشويشيه ولا سميتو حقا القفيفات نسيتهم، ولكن القفيفات شاركتهم معكم مرة اخرى. القفيفات هما شاركت معكم المرة الاخرى كما كتشوفوا. ومعمرا هنايا جبت ال flan، هذا ال flan هذا. هذا ال flan هذا حنا عندنا غالي وعاد سميتو معانا. كنت كندير في الكبر كنصاغبو في الدار ديالنا، ومني كنت ماجيه قال لي دي ال flan، قلت له لا انا ما بغيتش، قلت له حيت كبر الباكيه كبيرة بزاف. قال لي راه كاينه ديال 2 دراهم و50، قلت له يلاه صافي عمل لي 4 من حاجة. ايوا صافي وعمل لي 4 من حاجة. جبتهم هما تا هما عيد باروك. ما هي كاين ال flan كاين هنايا، والخميره ديال الحلوة ما يمكنش نمشي ندشراوها وما نجيبش الخميره ديال الحلوة، ضروري ضروري الخميره ديال الحلوة. الحبيب ديالي كان هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. قولوا لي الشاشيه وقولوا لي الغرابل ديالي والشطيطيبه كي جاتكم والتقضيه اللي تقضيت. يا احلى واغلى متتبعين في العالم، والله الا كنحبكم في الله، كنحبكم في الله يا اعز واغلى متتبعين. تهلاو ليا في راسكم. تم فيديو اخر، بالسلامة عليكم. اتنوا الفيديو ديال الحوايج ان شاء الله. نتوما ما عليكم غير ال partage واللايكات والتعاليق زوينين بحال وجهكم يا اغلى واحلى متتبعين. بالسلامة عليكم.